شايفين؟ هذا هو البرجر الصح. شايفين؟ اليوم لحمة، بس لحمة. أجواءه في التوب يا اخوان. يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتم بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. في البدايه اذكروا الله وصلونا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. اليوم عندنا فيديو رائع جدا للناس اللي بتفكر تيجي اسطنبول قريب. ليش يا حبيب القلب؟ لانه راح نعرفك على اسعار الاكل الموجوده حاليا في اسطنبول بعد استقرار قيمه الليره. راح نتناول وجبه الفطور وبعدها الغداء واكيد العشاء. ممكن نحل في النص مش اكيد، لكن اللي بدي احكي لك اياه حبيب القلب قربنا على 100,000. كل اللي بدي اياه منك نشر الفيديو، لايك وكومنت رائع زيك هيك، واكيد يا حبيب القلب لو مو مشترك تشترك بالقناه. خلونا نبدا. طبعا في البداية احنا موجودين في منطقة كاراكوي وراح نتناول الفطور التركي التقليدي الفاخر يا اخوان. طبعا راح نشوف الاسعار بعد ما نجرب. طبعا شوف هذا المنظر، يعني اشي فاخر جدا. في كل كافيهات كاراكوي تقريبا موجود هذا الاشي، حتى شايفينه هون. يعني اي فطور بدك اياه فاخر يا حبيب القلب موجود بهاي الكافيهات. راح ندخل عند احد المطاعم ونجرب كيف يكون الفطور، وراح احكي لكم على السعر اكيد في نهاية الفطور. خلينا نبلش نشوف اول مكان راح نزوره. طبعا اليوم الجولة راح تكون برفقة يوسف يا اخوان. اليوم يوسف هو اللي ماخذنا كل الاماكن هاي، برنس الاماكن. يوسف جاهز؟ جاهز. اوعى هيضربوكم انت ضيعوه. راح نشوف الفطور هنا ان شاء الله ونشوف المكان اللي بعده. وزي ما انتم شايفين حبايب القلب وصل الفطور. طبعا فطور تركي تقليدي ولكن فاخر. موجود طبعا بيض اومليت، موجود سوسيس او سجق، موجود طبعا بسطرمه، اجبان اكثر من نوع، بطاطس مقليه، شوكولاته، جبنه، لبنه، زيتون، مربى، يبرة، عسل، كل شيء موجود بدكم اياه. طبعا الجبنه هي قشطه، يعني مش راح يكون شيء ناقص تقريبا. طبعا في كمان خبز توست. ما شاء الله طاوله مليانه. راح ناكل واحكي لكم السعر طبعا بعد ما نخلص باذن الله. يوسف كيف شايف المنظر؟ مشاهي يعني. مشاهي، بدنا نخلص ودافعين فلوس. ما في شيء. راح نخلص ان شاء الله ونقول بسم الله. خلينا ندخل. طبعا تقريبا قضينا على 80% من الطاوله، ولكن عن جد يعني فطور من الاخر فاخر. انا اذا بدي افطر هيك كل يوم في ظرف 30 يوم بكون وصل وزني 120. اي والله. الحمد لله على كل حال. انجزنا شوي واحكي لكم السعر. بالنسبه لحساب الفطور يا حبيب القلب كلفنا 190 ليره تركي. الدولار يا حبيب 14 دولار تقريبا. انت متخيل هذا الفطور لشخصين ب 14 دولار بس؟ انا شايف انه سعر ممتاز جدا، لا هو غالي ولا هو رخيص. يعني هذا السعر المتوسط. طبعا في اماكن كثير في اسطنبول ثانيه بكون الفطور اغلى من هيك بكثير. واذا انت حابب كمان فطور مع اطلاله، طبعا هون ما في اطلاله، مطعم عادي جدا. طبعا منطقه السليمانيه موجود فيها عدد كبير من المطاعم اللي فيها فطور مع اطلاله، وتقريبا نفس السعر، اغلى شوي مش اكثر. واذا انت حابب تيجي لمنطقه كاراكوي وتفطر فطور ارخص من هيك بكثير، ممكن خلينا نقول ب 3 دولار 2 دولار ماكسيمم، اللي هو غلطة سيميتشسي. هذا المكان بيقدم السميت مع جبنه مع زعتر، بالاضافه للعديد من المعجنات الثانيه اللي ممكن تاكلها بهذا المكان.
وانت ماشي في منطقة امينونو يا حبيب القلب راح توصل لمطعم راح احط لكم عنوانه بالوصف، واللي هو فيرجينيا انجوس. فيرجينيا انجوس بيقدم برجر يا اخوان، وبالنسبة لإلي من افضل مطاعم البرجر الموجودة في اسطنبول. البرجر اليوم لما بدك تاكله اذا ما في خلينا نقول فات معناته مش برجر، اذا مش موجود فيه ماربلينج معناته مش برجر. لازم يا حبيب القلب يكون البرجر فيه 30% دهون عشان يزيد وزنك اكيد طبعا. فمشان هيك راح نزور فيرجينيا انجوس ونوريكم البرجر الصح ونعرفكم على اسعار البرجر كيف في اسطنبول. وطبعا يا حبيب القلب زي ما بيطلع وراي هذا هو مطعم فيرجينيا انجوس. انا بالنسبه لي صراحه انا بقيم بناء على اعجابي بالبرجر وحبي له. المكان فعلا يستحق التجربه، والناس اللي جربت المكان كنا صورناه قبل هيك اساسا في ألذ برجر في اسطنبول. الناس اللي زارت هذا المكان تكتب لنا بالكومنت فعلا بيستحق التجربه او لا. طبعا زي ما انتم شايفين وصل البرجر. طبعا انا جايب فيرجينيا انجوس برجر 200 جرام يا اخوان عشان الدايت عارفين يعني والاجواء اللي في التوب. البرجر الصح شايفين، هذا هو البرجر الصح. هذا مش راضي اعص منيح انا عشان ايش؟ بيهمني جدا الماربلينج هذا. نقول بسم الله. من الوهلة الأولى إذا ما شفت الجوسي في البرجر وطعم التشيز باين معناته أنت تضحك عليك. أنا جايبه كمان شايفين، جايبها يا إخوان أورطا بشبش يعني اللي هو نص سوا. تمام؟ أقول لك شغلة بصراحة، أنا مش من عشاق البرجر بس إبداع بصراحة بدون مجاملات. كثير من الناس يحكوا لي نصرة، طبعا نصرة ليفل ثاني خالص. معلش شوف اللحم. ولكن انا لما جيت سالته شو اللحمه اللي بتعمل منها البرجر قال لي لحمه الرقبه ولحمه الظهر مع 30% دهون، امورك في التوب يا كبير. انا اليوم طبعا الفيديو مش اكل او شيء، انا احكي لكم اسعار الاكل بس لازم احكي لكم عن هذا المطعم. الناس اللي بتحب البرجر انت ظلمت نفسك لو ما جيت هون. طبعا اخر قطعه في البرجر هذه اهم قطعه بالنسبه لك، لانه انت راح تودع سندويش من اجمل سندوتشات حياتك فعليا. والله يا اخوان هاي بيني وبينك تقعد تاكل فيها شوي شوي بس هو متعتها انك تكون كبيره شوي. يا حبيب القلب سندوتشين برجر وواحدة كولا. طبعا واحد برجر 120 جرام وواحد 200 جرام تمام، بالاضافة لواحد كولا لحساب 120 ليرة تركي. بالدولار يا كبير يعني 9 دولار. كسر الشر يعني 9 دولار. ال 120 ليرة بيطلعوا 9 دولار تقريبا. بصراحة برجر هذا اللذة وهذه الطعامة 9 دولار انا بشوف انه مبلغ كتير رخيص بصراحة. ومن الاماكن اللي ممكن تجربها كمان لو انت في السوق المصري او امينونو بشكل عام اللي هو امينيت مانجال. هذا المكان ببيع يا اخوان مشاوي على كيفك. بصراحه مشاوي لذيذه جدا وباسعار خلينا نقول معقوله وفي متناول الجميع. يعني الوجبه ممكن من 30 ل 45 ليره، فيها سخين كباب، يعني وجبه عاديه خلينا نقول، مش اللي هي التوب اللي تشبعك على الاخر، لا بس الاسعار في متناول الجميع والجوده ممتازه. طبعا في محل شوكولاته صرنا واصلين عنده، ضيفونا خلينا نقول بسم الله. شوكولاته بالسحلب يا اخوان. للحظه الاولى ما عرفت شو هي لانه مش طعم شوكولاته في البدايه، ولكن لما دقتها سحلب ومن جوا شوكولاته بيضاء، شيء من الاخير. بصراحه عندهم انواع شوكولاته ممتازه جدا، حاطوا لكم اسم بالشاشه مشان تفوتوا لعندهم وبالمره تشتروا وتذوقوا اكيد. حبايب القلب خدماتنا السياحيه ما زالت مستمره. لو انت جاي اسطنبول قريب وحابب تطلع رحلات سياحيه، تحجز استقبال مطار، فنادق في بعض الاحيان، كل الخدمات السياحيه موجوده عندنا، وكل اللي عليك تتواصل على الرقم اللي بيظهر بالشاشه واللي موجود بالوصف، وباذن الله خدماتك السياحيه غير مميزه مختلفه معانا.
واخر مكان معنا اليوم واللي هو يا اخوان كادلار بازار، او خلينا نقول سوق اللحمه. هذا المكان موجود فيه عدد من محلات البريان اللي كنا صورناها سابقا، اللي ممكن هيك تتعشى فيها عشاء خفيف. تخيل انك تتعشى عشاء خفيف لحمه يا اخوان. راح ندوق البريان التركي في اجواء المساء هيك، ويا ساتر اليوم والله محتاجه هيك ساعتين رياض عشان نهضم لكننا كله، لكن خلينا نشوف. واخر مكان معنا اليوم واللي هو سيرت شريف بريان، واحد من اشهر الاماكن اللي بتقدم وجبه البريان التركي يا اخوان. اللي ما بيعرف البريان التركي اكيد ما داق لحم قبل هيك. طبعا هو يا اخوان موجود اساسا في الوطن العربي من زمان، واللي هو لحم الزرب اللي موجود في الزرب في الارض. رائع جدا هذا اللحم. طبعا موجود هون خروف لا يتعدى عمره 3 شهور مطبوخ في الزرب تحت الارض، وتيجي هون تاكل لك وجبه من هذا امورك راح تكون في التوب. وراح ندوق البريان التركي ونحكي لكم السعر كم بيكلف للشخص الواحد. طبعا زي ما انتم شايفين وصل البريان، طلبنا 2، واحد بعظم وواحد بدون عظم. تمام، راح ندوق كبير. انا بصراحه بحب يكون موجود معاه عظم، اجواءه هيك بتكون في التوب. طبعا الخبز اللي بيجي معاها طيب جدا. تمام، انا بعشق هاي الاكله لانه مليانه دهون بطريقه ما بتتخيلها. جماعه الفيجيتيريان اعذرونا يا اخوان، اليوم لحمه بس لحمه، اجواءه في التوب يا اخوان. يا حبايب القلب، بعد البريان هذا على طول طبعا من ألذ انواع اللحم اللي انا بحبها شخصيا. تمام، هو البريان عن جد، ولا اي نوع بهارات، ملح تمام وفلفل اسود اذا حبيت انت يعني، ولا هو ملح وبس يعني. بعدها على طول بتضرب كاس الشاي، امورك في التوب. طبعا يا حبيب القلب سعر الاكل احنا طلبنا وجبتين، واحده بعظم وواحده بدون عظم، والاثنين نفس السعر. سعر الوجبه الواحده 45 ليره، التنتين ب90 يعني على الدولار يا كبير حوالي $7.5 $8 بهذا الرينج يعني. اسعار بتطلع معاكم بالشاشه، الاسعار الحقيقيه لكل شيء جربناه بهذا اليوم. وبهيك حبيب القلب بكون وصلنا لنهايه الفيديو. بتمنى اكون قدمت لكم معلومات مفيده ممكن تفيدكم خلال الايام الجايه خلال زيارتكم لاسطنبول. لو عجبك الفيديو حبيب لا تنسانا من اللايك، نشر الفيديو لانه لازم نوصل 100,000 خلال الشهر اللي احنا فيه او الشهر الجاي بحد اقصى. وكومنت علشان يوسف كمان بيكون هيك يعني عملتوا معنا كثير. نشوفكم الاسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.